هذا الفيديو بالضبط اللي غادي نشارك معكم مهم بزاف البنات، احتفظوا به. ودرتو تحت طلب واحد المتتبعه ديالي، بغيت نطلع التعليق ديالها وما لقيتوش، طلبات مني باش نشارك معكم كاع المنتوجات اللي كنشري في البسطيله ديال الحوت، تقدروا تستعملوهم حتى في البريوات les nems بحال الفطر الاسود وبزاف ديال المنتوجات. بالنسبة لهذا ال supermercado اللي انا فيه اليوم، خليت لكم السمية ديالو مكتوبة الفوق البنات اللي ما عارفينوش، هذا supermercado asiático سميتو وينثو. كيبيع الفطر الاسود كما شفتوا معايا، عندهم الحجم الكبير داير 50 اورو والحجم الصغير داير 2 الاورو 50 فيها 90 غرام، ولكن راه كدير لكم بزاف ديال المرات. الورقة عندهم في الاحجام، الحجم اللي بغيتو. الفرق ما بين هادوك الورقة اللي شفتوا معايا كتشوفوا هكا الالوان، راه الفرق في الاحجام البنات. عندهم الصلصات عاوتاني اللي بغيتو بحال الصلصه ديال السوجه والشعريه الصينية، عندهم الاشكال والانواع، عندهم نتاع السوجه، عندهم نتاع الروز الاحمر، عندهم نتاع الروز الابيض، المهم عندهم الاشكال. هنا ما شاركتش معكم كل حاجة بالتفصيل لان هذا الفيديو سبق لي شاركته معكم من داخل هذا ال supermercado، شاركت معكم كاع المنتوجات اللي كيبيعوا وشاركت معكم حتى المشتريات اللي كناخذ من هنايا، داكشي علاش ما بغيتش نعاود هكا كل حاجة بالتفصيل الممل. بالنسبة للشعريه اللي كناخذ هي هذه، هذه الباكيه كبيرة وكتدي لي يعني مده، زائد انها هكا فيها داك الشعرية لداخل مفرقه كتجي مزيانه. كما قلت لكم هنا راه عندهم الاثمنه مختلفة وعندهم الاحجام وزعما الانواع، كاينه اللي غليظة، كاينه اللي رقيقه بزاف بحال هذه شي شوية غليظة، وكاينه اللي رقيقه. هاد الصفرة بعدا البنات راه كتباع في اورا، ما سبق لي شاركتها معكم. من بعد هنايا كنشارك معكم الفطر الاسود من الكامبو. هنا راه مشيت لالكامبو كنصور لكم من الكامبو. البنات اللي قالوا لي ما لقاوهش راه كاين في الجهة ديال الفطر المعلب، غادي تلقاوه الفوق كاع، كاينه هكا بواطه صغيرة. عندهم حتى الشعرية الصينية وعندهم واحد الجهة حتى هما دايرين فيها داكشي الاسيوي. الشعرية الصينية راه عندهم ماركات، يعني اثمنه مختلفة، كل وحده والثمن ديالها. حتى هما عندهم الشعرية ديال الروز، هذه مثلا الثمن ديالها داير 2 الاورو 33. الصلصه نيوكمام ديما كتسولوني منين كتاخديها، كناخدها من الكامبو، الثمن ديالها داير اورو 79. وهنا غادي تلقاو الزيت ديال الججلان، تلقاو عندهم الصلصه ديال السوجه، تلقاو الخل ديال الروز، تلقاو بحال هاد الصلصه اللي كتكون ما بين الحلو والمالح، تقدروا تغمسوا فيها هكا les nems باش كتاكلوها معاهم ولا كترافقوا بها les nems. وفي جهة واحدة اخرى فين كيكونوا الصلصات العاديين زعما المايونيز والكيتشوب وكلشي، غادي تلقاو الصلصه ديال السوجه. انا هاد اللي وريتكم دابا هي اللي كناخد ديما. هنايا في الثلاجات غادي تلقاو الورقة عندهم حتى هما، تلقاو الورقة ديال البسطيله هذه بحال ديال المغرب الباكيه الكبيرة. هنا الثمن ديالها داير اورو 95، هذا راه الحجم الكبير. كاين البنات اللي كيقولوا راه ثمنها قل في الجزار، هذا راه الحجم الكبير. هنا تلقاو عندهم ماسا فيلو، الثمن ديالها راه داير 2 الاورو شي حاجة، راه كيبان لكم تما لتحت. عندهم هاد ماسا بريك اولا هاد الورقة حتى هي ديال البسطيله داير ثمنها اورو 99. سبق لي خدمت بها معكم وشاركتها معكم. هادي راه كيجي rouleau كبير وانتم كتقطعوا الحجم اللي بغيتو. وهنا من ميركادونا غادي نشارك معكم المنتوجات اللي كناخذ من هنا بحال.